Get ready with me عشان نروح على ال hospital ونولد اليوم. كنت خايفانة كتير قبل شوي، قصرت أظافري هيك أرتب. شو رأيكم انتو؟ حنحط concealer، حنعمل هيك. كنت عم فكر انه اخذ ابرة ال epidural. في الاول انا كنت ضدها، بس كلهم عم بيحاولوا يقنعوني فيها. So حسب الوجع. جا بالي شقفة ملبن. هيدي ال powder SHEGLAM بدي ظبط ال blush، مش كتير عاجبني. هيدا حلو اللون. هيدا اكتر قلم حواجب بحبه. قلبي عم بدق هيك بوم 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 بوم، خايفانة صراحة. هيدا من SHEGLAM كمان، lip gloss. I love you. اها مثل هيك شوي هيك contour على السريع. ماسكارا، حنمشط حواجبي. متحمس يا اسطى؟ يلا رايحين نجيب الحنون ونجي نحن وياه على البيت لأول مرة. لأول مرة. معنوياتنا كتير قوية، مثل ما قلت لك أنا حدك، ربنا حدك، رح تخلفي بكل نعومة. يعني بكرة وقت يجي حنا معقولة نصير هيك نحبه أكثر من نحب بعض. هو محبته جزء من محبتنا، حبنا أكبر وبيشمل حبه. I love you. نحن هلا بعدنا داخلين على المستشفى، الطابق الأول هو القسم اللي بيكون فيه توليد اللي هو أنت. خايفانة شوي بس ما في، نحن ما في فزع، أنت قوية. يلا مساء الخير. تولدي هلا بالليل وأمورك تمام. يمكن الصبح لا أقدر أولد، هلا بنشوف. يلا. ايه هيدا روم الكرسي. هيدا؟ أول خطوة بيجوا بياخذوا لك ضغطك. كيف الضغط؟ ضغط بجنن كثير منيح. هو ضايل. بدنا ننقل على LD، بدنا نفوت على غرفة الولادة، بدها تفحصك ونشوف نسمع ال rythme تبعه لل baby ونشوف مغصاتك، نشوف هول كلهم. شو قصدك تنامي تزبطيك وعليك شوي ضغط. هيدا مشان بتعرفي اكيد هون مشان المغصات، وهيديك مشان ال rythme نبض ال baby. Sunshine. Yes. متحمسة للولادة؟ ايه عم ياخذوا نبض ال baby. الساعة هلا 23:13 دقيقة. شبكة صغيرة. يا رب. خدي نفس. Excited شوف حنا. Yes. حجيب دكتور food، زعتور، اشقري، شقور، امور. I love you. انا بعشقك. حنبلش نعطي طلق صناعي، حيصير في عندي contractions انا ما ححس فيهم already، انا حاسه حالي relax. يلا يا رب. Thank you زازو. يعني شو بيجي حنا بنحط له اسمه وين بالنص؟ حط له اسمه ووقت الولادة اللي بيجي فيه. هلا الساعة 9 1:15. بلشت احس بضغط من ظهري، بلشت الطلقات القوية. هلا الساعة 6:23. هلا طلعوا ال nurses من عندي. دكتور food، شو شعورك؟ أجمل شعور بالدنيا. إذا الله أعطاني الصحة حجيب لك عشوائي. يلا هلا بس ليطلع حنا دغري الثاني على طول؟ على كعبة. 46 دقيقة. احنا 8 سنتيمتر على 10 حيولدوني، يعني بعد 2 سنتيمتر، يعني أقل من ساعة. I love you. خذوا epidural، تردوش عليه. أي ساعة بتقول بنزل الحنا؟ حبيبي هيدا fighter. في وجع بظهري يا جورج. I think بلشنا ولادة. I think لازم يجوا. بس حضرتك. أنا بعشقك والله. I love you more. هون بنحط ال baby أول ما يخلق. نعم. Okay، وأنت وقت ما يخلق ال baby بناخذك على الأوضة. هم بتسحبوني بالأوضة، ما إلي لازمة anymore. ما يضطر يعمل جرح. والله أنا حابة أنتوا تولدوني يا صبايا. يلا we're ready. أنا دكتور food، أنا بولد. الساعة 7:03، Sunshine جاهزة، ركب المكانات كلها سوا، غرفة ال baby صارت جاهزة هون. I'm not pushing. This is the pressure. ايه. بدي اجرك شروق بس ما تروحي هيك. يلا يا رب. يلا ليك هلا شوفي بس ليك، take a deep breath and push, take a deep breath. هيك عم تجي ما هيك؟ يلا عملك تقلك انا تقلك شوي. Take a deep breath, hold it and push. يلا all the way, push all the way. Bravo, bravo. Keep going. 3, 4, 5, 6. فضي. Take another one. Another deep breath and push. يلا شروق. Go, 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 go. And push. Push, push, push. Okay. يلا push. يلا push, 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 push. يلا شروق كمان كمان. كمان. يلا نفس. Push. يلا يا بطل يلا push. Push. Hey, keep it up, keep it up, keep it up, keep it up. It's coming, it's coming, it's coming. One more, يلا مثلك, one more. Hey, push. يلا. يا رب يا رب. We're almost there. يا رب. There. سامعيني أنا. And push. يلا. يا رب يا رب. يلا طلع. Doctor, don't do that. يلا، Don't do يلا، يلا. that. Don't do that. Heartbeat. I feel it. Don't He's worry. coming out. إيه، He's إيه. coming out. يلا. يا Push يسوع. it out. يا رب يلا قول يا رب. يا يسوع يا رب يا رب. The head is out. يلا. يا حط إيدك baby على يا الراس. يلا ابني. push. يلا. يلا مبروك. جبتي لي اجمل هديه بالدنيا. I love my gift. Thank you, baby. ليكي بدها تطلع. هلا وقت احطه يلا. Welcome to the world baby حنا from La Fée Sucrée. Sunshine، نحن بنقول لك الحمد لله على السلامة من إبعتيك. ولدنا اجى baby حنا. I love you guys.